فما قناعة في وسط افاق تونس اللي رجل المرحلة نجم يكون عبد الكريم الزبيدي. هي المبادرة جات من قبل قيادة عسكرية متقاعدة. يعني عمري ما نكون سياسي، خاطر ما نعرفش نكذب وما نعرفش نخبي وقت اللي نكذب.